السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير، لكن جميل جدا ومميز، وأتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدتنا النهاردة بنشتغل فيها بأربع ألوان. بشتغل بالألوان بتاعتك. طبعا لو هتشتغلي البطانية بيبي ولد بتشتغلي بالألوان اللي هي خاصة بالأولاد، زي اللبنيات، الأخضرات، الازرقات، اللون البني والبيج، والوان كتير جدا بتكون تنفع للولد. وعندك طبعا بالنسبة للبنت اغلبية الالوان تمشي معاها، البينك، البنفسج، الاورنج، الاحمر، كل الالوان الدلوعة. الاصفر بيكون على فكرة مشترك ما بين الولد والبنت، بس بالنسبة للبنت بنستخدم درجة الاصفر الغامق، بالنسبة للولد بناخد الالوان الفاتحة الهادية دي. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا مع بعض البطانية كلها بتكون بأربع ألوان للوحدات كلها، يعني مش كل وحدة ممكن تكونيها بلون، لا، بأربع ألوان للوحدات كلها بنفس الألوان بنفس الترتيب. في البداية بسم الله بيكون عندك الخيط اهو زي ما احنا شايفين، بسيب منه مسافة، وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه، لا، بشكل متقاطع بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. بلف ايدي الناحية التانية، بتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية، أسحبها من تحت الأولى زي ما احنا شايفين، والف ايدي الناحية التانية واحدة واحدة. خرج الخيط من على ايدي، أتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بحافظ عليه عشان نقفل بيه الدائرة السحرية، لكن أنا مش بشتغل بيه. هبتدي بقى أرفع الخيط اللي هو متصل بالشلة على ايدي. قبل ما بشتغل بقفل الدائرة السحرية. عندك على الإبرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها. لو الدائرة السحرية واسعة شدي خيط البداية ضيقيها شوية. بداخل الدائرة السحرية احنا بنبتدي نشتغل 16 غرزة عمود بلف. لكن قبل ما نبتدي نشتغل الأعمدة احنا بنشتغل مع بعض النهاردة بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة 3.75 ملم، لكن هي ما يعادل 3.5 ملم بالنسبة للإبر السيليكون أو الإبر الألومنيوم. هبتدي السلسلة أو الحلقة اللي أنا قفلت بيها دي ارتفع عليها كمان سلسلة، وهعتبر الاتنين مجرد سنادة بس، مش هحسبهم من العدد، يعني كأنهم مش موجودين قصادي خالص. وابتدي اشتغل 16 غرزة عمود بلف. بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة، بدخل داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. كده عمود، 2، 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 16 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بقى معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. نبتدي بقى نسحب خيط البداية، نقفل مركز او سنتر الدائرة، وهروح لأول غرزة اشتغلتها. طبعا السلسلتين اللي هما اللي احنا ارتفعناهم ملناش علاقة بيهم. بروح لأول عمود تحت الضلعين، الفرونت لوب والباك لوب، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. هبتدي اكون 8 غرزة بوب كورن، وبعد كل غرزة وغرزة باخد سلسلتين مسافة. هبتدي ارتفع سلسلتين ومش هعتبرهم اي حاجة. فوق اول غرزة هبتدي اشتغل 5 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1، لكن احنا مش هنشتغل بنفس اللون، سامحوني عفوا. هنبتدي فوق بس الغرزة اللي احنا قفلنا بيها، نبتدي بقى نضيف اللون الجديد. هسيب مسافة بسيطة من الخيط واسحب الخيط زي ما احنا شايفين، اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. اطراف الخيوط كلها زي ما احنا شايفين بتكون عندي في الخلف. هرتفع سلسلتين زي ما قلنا، وبعد كده هبتدي اشتغل داخل الفراغ عندك الاول 5 غرزات عمود بلف. 1، الاصفر اللي هو المتصل بالشلة بسيب منه 15 سنتي وابتدي اقصه بإبرة التنظيف انضفه. اما الازرق الصغير دوت ببتدي اشتغل عليه تحت الغرز، ان انا بدخل غرزتي وبضيفه كمان معايا على الإبرة. 2، 3، 4، و5. اشتغلنا 5 غرز. اسحبي خيط بقى اللي هو الحلقة بتاعتك الأخيرة، اسحبيها لفوق كده واخرجي خرجي الإبرة منها. عدي 1 2 3 4 5. فوق العمود الأول بدخل تحت الضلعين
واسحب الحلقة اللي انا سحبتها لفوق، وبالصباع الاوسط بضغط الغرز الخمسة بتوعي كده، واسحب الخيط واخرج من تحتهم زي ما احنا شايفين. اديتنا غرزة الفشارة المنتفخة. بقفل الغرزة بسلسلة وباخد سلسلتين مسافة، 1 2. يعني انا لما بسحب الحلقة من تحت العمود الاول بشتغل 3 سلاسل، لكن الغرزة الاولى منهم بتقفل الغرزة نفسها، السلسلتين هم اللي بيكونوا مسافة. هلف الخيط على الابرة، بسيب بقى غرزة عمود واروح للعمود اللي بعده، ابتدي اشتغل بوب كورن تانية مكونة من 5 عمود. 1 2 3 4 و5. اخر غرزة اشتغلتها بسحب حلقتها لفوق واخرج الابرة منها، بعد من اليسار 1 2 3 4 5. خامس غرزة اللي هي الاولى عندي ادخل تحت الضلعين الامامي والخلفي، اسحب بقى الحلقة دي من تحتهم واقفل الغرزة بسلسلة واخد سلسلتين مسافة. 1 2. هلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده غرزة بوب كورن بنفس الطريقة، بكرر لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 8 غرزة بوب كورن و8 فراغات فيهم 2 سلسلة مسافة ما بين كل غرزة وغرزة. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. في نهاية السطر بروح فوق اول غرزة بوب كورن اشتغلتها فوق السلسلة اللي احنا بنقفلها بيها، طبعا زي ما انتوا شايفينها بالشكل ده اهو، الفراغ بتاعها هنا. بندخل نسحب الخيط ونخرج منها من الحلقة اللي عندنا على الإبرة بغرزة منزلقة. كده السطر التاني معانا خلاص خلص زي ما احنا شايفين. وحدتنا النهاردة مليانة أفكار كتير جدا. ابتديناها بدائرة مكونة من أعمدة، وبعد كده حولناها لوردة أو دائرة بردك مكونة من غرز البوب كورن، وبعد كده هنبتدي نحولها لوردة متعددة الطبقات، هنشتغل منها طبقتين بس، وبعد كده هنبتدي نحولها لمربع أعمدة، وممكن تحوليها لمربع جراني زي ما انت عاوزه. ابتدي بقى اجيب اللون الثالث. احنا النهارده بنشتغل بالوان خاصه بالاولاد. كتير جالي اسئله انت ليه مش بتشتغلي بالوان الاولاد كتير، بتشتغلي دايما بالوانات البينكات اللي هي بتاعه البنات. لا والله هي مش شرط، يعني انا مش بقصد ان انا اشتغل بالوان بنات او ولاد، انا بشتغل بالالوان الحلوه اللي بتكون ايه هتبان قدامكم حلو. هبتدي اسيب مسافه من الخيط والف الخيط زي ما احنا شايفين حلقه على الهواء، بدخل فيها اسحب الخيط واخرج منها، بقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وابتدي اشد اطراف الخيوط بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب هنبتدي نشتغل سلسلة فوق غرزة البوب كورن نفسها، هشتغل غرزة حشو. هدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. الخيط الازرق خلاص بردك بسيبه في المكان ده، اما الخيط اللي هو الصغير دوت هو اللي ببتدي اسحبه معايا لغاية ما اخفيه في خلف الشغل خالص. طيب داخل السلسلتين الموجودين عندي هنا هبتدي ادخل اشتغل غرزة حشو واحدة، غرزة نصف عمود، 3 عمود بلفة، كل ده في نفس الفراغ. 1 2 3. وكمان مرة برجع تاني نصف عمود وغرزة حشو زي ما احنا شايفين. دي ورقة من ورقات الوردة. فوق غرزة البوب كورن اللي بعدها بردك بشتغل غرزة حشو، يعني كل غرزة بوب كورن بدخل اشتغل فوقيها غرزة حشو، ملهاش علاقة بالطبقة بتاعت الزهرة نفسها. تاني برجع اكرر نفس اللي اشتغلته هنا فوق السلسلتين، حشو نصف عمود، 3 عمود بلفة، نصف عمود حشو، كده نصف عمود وواحد من الأعمدة بلفة، 2 3. نرجع تاني نصف عمود وغرزة حشو. تاني برجع اكرر اني بشتغل فوق البوب كورن نفسها غرزة حشو، وبعد كده داخل السلسلتين اشتغل 1 حشو، 1 نصف عمود، 3 عمود بلفة واحدة، 1 نصف عمود، 1 غرزة حشو. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية الطبقة دي من الزهرة متعددة الطبقات بروح بقى الاول غرزة حشو اشتغلتها اهي واقفلها بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. طيب يا بنات زي ما احنا شايفين الغرزة الحشو اللي احنا اشتغلناها فوق غرزة البوب كورن نفسها عايزة اشتغل عليها من الخلف، ده ظهر الشغل اهو. عاوزة اشتغل عليها حشو بالنسبة للوش ده هتبقى حشو امامية لاني هشتغل من وش الشغل قصادكم. تمام. هاجي هنا فوق الغرزة نفسها اللي في المنتصف معايا على الابرة حلقة، باجي في الفراغ اللي قبلها بدخل
ارفع غرزة الحشو دي على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها، هسحب الخيط وهخرج من تحتها، معايا حلقتين بشتغل غرزة حشو. تمام. هاخد 4 سلسلة مسافة، 1 2 3 4، واروح فين؟ هروح لغرزة الحشو اللي هي اهي فوق غرزة البوب كورن نفسها زي ما احنا شايفينها اهي. بدخل في الفراغ اللي قبلها ارفعها على الابرة غرزة الحشو نفسها، اخرج من الفراغ اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج من تحتها تاني، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة. 4 سلسلة، 1 2 3 4. تاني بروح لغرزة الحشو يعني بتاخر الشغل بتاعي كده عشان اعرف غرزة الحشو نفسها اللي فوق البوب كورن فين اهي. تمام، لاني عندي غرزة حشو هنا وغرزة حشو هنا. بدخل قبلها ارفعها على الابرة، اخرج من بعدها، اسحب الخيط واخرج من تحتها تاني، واسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة، واكرر 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة حشو. والحشو بتكون امامية من وش الشغل زي ما احنا شفنا. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد اخر 4 سلسلة اخدتهم. برجع تاني الاول غرزة حشو اشتغلتها اهي، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي الابرة بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة وارجع تاني لوش الشغل زي ما احنا شايفين. هنا انا ماليش علاقة بقى بغرز الحشو تماما، انا كل اللي بشتغل عليه السلاسل الاربعة اللي انا كونتها دي عشان اعمل الطبقة التانية من الزهرة متعددة الطبقات. هبتدي ادخل داخل السلاسل، اشغل غرزة حشو واحدة، نصف عمود، هنشتغل 2 عمود بلفة. بسم الله، 1 2، هاخد سلسلتين في المنتصف، 1 2، وارجع تاني بقى اكرر اللي انا عملته هنا بس بالعكس. يعني انا اخر حاجة ختمت بيها كان 2 عمود بلفة، هرجع بقى اشتغل زيهم 2 عمود بلفة، 1 2، وغرزة نصف عمود واحدة، وغرزة حشو واحدة. زي ما احنا شايفين الطبقة بتكون بالشكل ده، هي بتكون مديانة شكل حاد كده لفوق شوية، ده لان انا محتاجة احس ان هي ليها شكل بارز في نهاية الزهرة زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. طيب نبتدي بقى نروح للفراغ اللي بعده تاني، بجيب طبقة الوردة اللي هي السطر الاول واروح اشتغل بشكل طبيعي مرتاح زي ما احنا شايفين. حشو، نصف عمود، 2 عمود بلفة، 1 2، سلسلتين، نرجع تاني 2 عمود بلفة، 1 2، نصف عمود، وغرزة حشو. بكرر ده بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بيكون معايا شكل الزهرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طبعا لسه ما نكمل السطر بيكون شكلها اجمل. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده، خلاص طبقات الزهرة الاتنين اللي هي متعددة الطبقات خلصوا. نبتدي بقى نقفل السطر ده ونبتدي نضيف اللون الجديد ونشتغل السطر اللي قبل الاخير. هندخل فوق اول غرزة حشو اشتغلناها ونقفل بغرزة منزلقة. هسحب بقى الخيط وهسحب 10 او 15 سنتي، وهبتدي اسيب الخيط زي ما احنا شايفين في نهاية الشغل خالص. ببتدي اقص الخيط وبإبرة التنظيف انضفه خلف الشغل. هبتدي اضيف اللون اللي هو بيكون اخر الواني للوحدة، وبيكون هو لون قاعدة المفرش او البطانية بالكامل. تمام يا بنات، يعني هو ده اللون المشترك اللي طبعا بيكون ما بين كل الوحدات في النهاية. طيب يا رندا، احنا ممكن نغير من الالوان الداخلية ونخليها الوان مختلفة ونخلي بس لون النهاية هو اللي مشترك؟ ممكن تعملي كده. يعني ممكن تخلي الوان الزهرة كلها، يعني ممكن السطر الاول والتاني والتالت والرابع هتخليهم مختلفين، هتخلي الاول بشكل مختلف والتاني بشكل مختلف والاتنين اللي بعديهم هيكونوا بلون واحد. طبعا دول ما ينفعش نغير في الواناتهم، لكن ينفع عامة عادي، مفيش مشكلة، هيدينا شكل حلو برضك. بس انا شايفة ان الاتنين دول هيكونوا افضل لما يكونوا بلون واحد، واللون الاخير هو اللي هيكون لون ثابت معاكي في كل الوحدات، بحيث ان انت يكون الوردات هي اللي ملونة، باعتبار طبعا ربنا خلق الالوان للزهور كتير، فمفيش مشكلة انك تعملي داخل البطانية او داخل المربع بالوان متعددة، لكن حاول ان هي تكون بردك متقاربة لبعضها. اما السطرين اللي في الاخر بنبتدي نكونهم بلون واحد بس موحد لكل الوحدات زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ببتدي اسحب بقى الخيط الجديد، هبتدي اروح لاي مكان فوق سلسلتين عندي هنا في طبقة من طبقات الوردة دي، وادخل اسحب الخيط الجديد من تحتها، بقفل عقدة بداية واسحب الخيط الجديد. داخل الفراغ ده هرتفع سلسلة وهشغل غرزة حشو. اول فراغ بشغل فوقيه غرزة حشو زي ما احنا شايفين. طيب هاخد 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة، والف الخيط على الابرة واروح
اروح لفين بقى؟ هروح اشتغل اخليهم 4 سلسلة بنات عشان تكون المسافة مرتاحة ما بين المكان ده والمكان ده، واروح فوق السلسلتين دول اكون زاوية فيها 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة، 1 كده تمام، 2 3 عمود بلفة، سلسلتين كمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3، عفوا بكرة بتعكسني وتشد الخيط. نرجع تاني نكون، يعني انا مرة بشتغل حشو 4 سلسلة، بعد كده زاوية فيها 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود، بمعنى ان هنا هيكون 4 سلسلة 1 2 3 4، وهنا هيكون هرجع تاني اكرر اشتغل غرزة حشو 4 سلسلة 1 2 3 4، ونرجع تاني نكون زاوية مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3 2 سلسلة 1 2، وممكن نخلي الاتنين سلسلة دول 3، 1 2 و3، وتاني بقى برجع اكرر زي ما احنا شايفين كده. احنا حولنا الزهرة بتاعتنا بكل طبعا طبقة كانت مختلفة عن التانية تماما زي ما احنا شفنا، حولناها لشكل مربع. بكمل بقى بنفس الطريقة، 4 سلسلة حشو 4 سلسلة زاوية فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، نرجع 4 سلسلة حشو 4 سلسلة زاوية فيها 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود، بعد كده 4 سلسلة، وفوق الحشو الاولى هرجع لكم نقفل بغرزة منزلقة. رجعت لكم تاني كده، خلاص اتحول معايا شكل الزهرة بتاعتنا لمربع. ابتدي بعد ما اخدت 4 سلاسل الاخيرة بروح لاول غرزة حشو اشتغلتها وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. غرزة الحشو اللي هي 1 2 3 4 انا مش هشتغل فوقيهم نهائي، هتجاهلهم، همشي بمنزلقة لغاية السلاسل الاربعة وابتدي اشتغل سلسلتين وهعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع بس فقط لا غير. هشتغل فوق الاربعة سلسلة دول هشتغل 5 غرزة عمود بلف، 1 2 3 4 و5. يبقى تجاهلنا غرزة الحشو، بعد كده اشتغلنا على السلاسل الأربعة 5 عمود. هروح بقى الأعمدة التلاتة فوقيهم 3 أعمدة زيهم بالظبط، 1 2 3. سلسلتين الزاوية تاني برجع اكرر فيهم زي الزاوية اللي تحت دي، هنشتغل في السلسلتين 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده، 1 2 3 عمود، وناخد سلسلتين مسافة 1 2 وارجع تاني في نفس المكان 3 عمود بلفة، 1 2 و3، ونرجع فوق ال3 عمود 3 عمود، 1 2 و3. طيب نرجع تاني للسلاسل الأربعة فوقيهم 5 عمود بلفة فوق السلاسل، 1 2 3، من فوق السلاسل على طول بدخل اهو من تحتها اسحب الخيط واخرج واشتغل كده 4 و5 عفوا. طيب زي ما احنا شايفين غرزة الحشو هتجاهلها مش هشتغل فيها، واروح اشتغل 5 عمود فوق السلاسل، 1 2 3 4 و5. ال3 عمود اللي في الزاوية بشتغل فوقيهم 3 عمود زيهم، 1 2 3. نرجع للزاوية تاني برجع اكرر 3 عمود سلسلتين 3 عمود فوق السلسلتين دول، 1 2 3 عفوا، سلسلتين كمان 3 عمود، 1 2 3. ال3 عمود اللي في الزاوية بشتغل عليهم زيهم 3 عمود، 1 2 3، وبكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين مع بعض كده اهو. بصوا قد ايه بيكون مربع في منتهى الجمال والروعة، تحفة تحفة فنية حقيقي، بألوان الولاد بألوان البنات في منتهى الجمال والروعة.
نقدر نكون منه شال، تقدري تكوني منه كوشنز وتكوني منه مفرش للسفرة. صحيح هو هيكون بارز، بس هو عامة مفرش السفرة اللي احنا بنعمله كروشيه مش بناكل عليه، هو بيكون للزينة فقط لا غير. لكن هو مش طبعا مش زي مفارش السفرة اللي احنا بنحطها تحت الازاز، وممكن نستخدمها عادي في الاكل مفيش مشكلة. التانية بتكون ما فيهاش اي شكل بارز. زي ما احنا شايفين بكمل بقى بنفس الطريقة. فوق السلاسل بشتغل 5 عمود، بتجاهل الحشو مبشتغلش فوقيها، 5 عمود تانيين، 3 عمود، وبعد كده داخل السلسلتين بشتغل 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وفوق ال3 عمود بشتغل 3 عمود، وبكرر على الجانبين زي ما احنا شايفين. كل اللي باقي لي الجانب دوت والزاوية هنا، والاربع سلاسل دول هنشتغل عليهم 5 عمود بلفة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. فوق اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلق. لكن بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتي النهاردة، او مربعي النهاردة، ومربع لطيف وسيمبل جميل جدا وفي منتهى الجمال والروعة، والوان ربيعية حلوة وجميلة. اتمنى ان الفيديو يكون سهل عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان تابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.